الطومور ديالنا اليوم غندويو على واحد من اعظم العقليات اللي دازو في تاريخ اللعابه، وواحد من اعظم اللعابه اللي دازو في تاريخ ال NBA. مواليد 23 غشت 1978 في فيلادلفيا، USA. كوبي براينت الوالد ديالو كان كيلعب في ال NBA وداز لعب في الطاليان، داكشي علاش دوز كوبي براينت معظم الطفولة ديالو في الطاليان. رجع ل USA ملي كان في ال lycée وكان احسن لعابه في الثانويه، ودخل مباشرة ال NBA draft. وهذا ال plan نادرا ما كيوقع ملي كيتدرافت شي واحد من ال high school نيشان ال NBA. في 1996 شارلوت هورنتس كتعزل كوبي براينت في ال pick رقم 13، ومن بعدها كيتستريدا لوس انجلوس ليكرز، الفريق اللي كمل معاه ال carrière ديالو كامل. بدا كوبي براينت في ال NBA في عمره 18 عام، وهادشي اللي خلى اللعب صعيب عليه، ولكن كوبي براينت تاقلم بزربه. من بعدها بواحد شوية د الوقت جا شاكيل اونيل اللي كون هو كوبي براينت واحد الثنائي اسطوري تحت القيادة ديال المدرب فيل جاكسون، وخداو championship عام 2000، 2001 و2002. من بعد شاكيل اونيل كيخرج من لوس انجلوس ليكرز وكيولي كوبي براينت هو القائد وهو اللي مبني عليه كلشي في الفرقه. في عام 2008 كيخسر ال finale ضد البوستن سيلتكس، ولكن رجع ودا championship في 2009 وفي 2010، ودا فيهم بجوج بهم ال final MVP. في السنوات الاخيرة ديالو عانى بزاف د الاصابات في الركبة وفي الكتف. في 2013 اعلن الاعتزال ديالو. في اخر ماتش ليه سجل 60 نقطة وكان واحد من احسن المباريات الاخيرة لشي لاعب في التاريخ. بعد الاعتزال ديالو خرج فيلم Dear Basketball ودا به الاوسكار في 2018. كوبي براينت لعب 20 موسم، لعب فيهم 1346 ماتش، سجل فيهم 33000 نقطة 643 بمعدل 25 نقطة في الماتش. عنده 7047 rebond، 6306 ديال ال assist و 1944 steal. عنده خمسة ديال ال championships وجوج NBA finals و18 All-Star و MVP في 2008 وجوج ديال Olympic gold medal. 29 يناير 2020 كتلقى العالم واحد الخبر محزن بموت كوبي براينت هو وبنته جينا براينت في حادثه تحطم مروحيه. عقلية كوبي براينت كانت هي أكثر حاجة تشهر بها، حيت ال Mamba mentality ماشي هي غير طريقة التفكير ولكن هي طريقة العيش. الأساس ديالها discipline. كوبي براينت كان كيفيق مع 4 الصباح باش يتريني ويفوت اللعابة الآخرين. العمل الشاق، حيت كوبي براينت كان من بعد l'entraînement ولا قبل من l'entraînement كيزيد ساعات باش يتريني فيهم. كوبي براينت ما كانش كيخاف يفشل، حيت كان كيعتبر كل فشل هو درس كيتعلم منه. كوبي براينت ديما كيعتبر المنافس الاول ديالو هو راسو، داكشي علاش كان ديما ما كيبانلوش كل لاعب contre و، كيبان له غير راسو، من كيقول له وقف هو كيحاول يزيد. ال Mamba mentality ما كانش بالنسبة لكوبي براينت غير عقلية ولا غير جمل مكتوبه، بل هو كان style de vie اللي كان كي appliquer ه كل نهار، وهادشي كان كيبان في لعبو وال attitude ديالو في ال terrain. كوبي براينت هو اسطورة من اساطير ال NBA، بزاف الناس كيلعبوا basket كيعتبروه هو ال GOAT، حيت ارقامه وال style de jeu ديالو كيدوي عليه. تم عقليته اللي اثرات وعاونت بزاف ديال اللعيبيه. هادشي يدل على شي حاجه، كيدل بلا اي لاعب في العالم في اي رياضة عقليته كتلعب دور مهم في النجاح ديالو.